صباح النور، مساء الخير، ان شاء الله الكل بخير، ان شاء الله كاع راكم بخير. لاول مرة دخل وشاف قناتي ما ينساش يدير الاشتراك ويدير الجرس باش يلحقوا كاع جديد ديالي. ومرحبا الف الف مرحبا بلي دخلوا عندي جدد، ان شاء الله تعجبكم قناتي. قناتي c'est une chaîne de beauté، نجرب des produits ونقول لكم لا ils sont efficaces ولا لا لا، واش اللي خرج عليا واش اللي ممكن يخرج عليكم نتوما تانيت. Et voilà. اليوم حندير لكم منتجات للشعر وللبشرة. OK، رشيد Cosmétique جاب bon اللي ماشي موالفين وماشي قراب ويعرفوا cosmétique واحد اخر. Bon l'essentiel، par تجربة انايا جربت هذا le shampoing و l'après-shampoing و le sérum، surtout le sérum. يا جدكم le sérum تاع Uriage، c'est une marque algérienne, je crois algérienne. Enfin, algérienne, n'importe quelle marque, c'est une marque روعة روعة روعة. Déjà les sérums ديالها ils sont magnifiques، تعرفوا شعركم مريح وتحسوا بلي درتو سيروم، تحسوا بلي شعركم شرب ودرتو sérum، surtout après le brushing il est magnifique. Alors le shampoing تاعهم واش نقول لكم، عندهم كيما راكم تشوفوا 3 couleurs، كاين le jaune، le vert و le rouge. انا j'ai essayé le rouge و le jaune. Le vert تاع الطين الاخضر اللي عندهم les cheveux gras، d'accord، اللي شعرها مزيت et tout ça تغسل ب le vert parce que تاع الطين الاخضر. كيما على بالكم l'argile vert ولا l'argile، soit pour la peau soit pour le visage، plutôt pour les cheveux، اللي عندهم حاجة ناشفة في شعرهم ولا في وجههم ناشف ولا، je vous conseille ديروا l'argile vert. كيما راكم تشوفوها مكتوب لي لشعر الدهن وأطراف ناشفة، يعني la racine grasse و les pointes secs. انا جربت هذا، شوفوا والله العظيم ليش هذا ب la kératine و l'argan، عندهم واحد l'odeur واش نقول لكم. Bon انا راني دايرة les mèches كيما على بالكم، قلت لكم la dernière fois وريت لكم les produits اللي شريتهم، ما تكسروليش ما حرقليش شعري، mais كي ديروا les mèches il faut toujours ديروا لهم des soins bien باش هكذاك راكم تعرفوا. وجاب تاني هذا تاع نيفيا، اللي تحبوا من عشاقات الشامبوان نيفيا et tout ça، sans sulfate et tout. هاوليك كيما راكم تشوفوا كاين le shampoing، l'après-shampoing تاعو تاني نيفيا، c'est une marque نحبها. Le produit يجي ثقيل mais كثرتها j'aime pas trop، كثرتها عجبني Uriage. ولحقنا هذا كاين fond de teint وكاين anti-cernes و voilà. دات علي ايناس بيوتي la dernière fois et tout ça، قلت je vais l'essayer، je vais voir. كيما تعرفوا انا نسيي كلش، ça va يكوفري les cernes et tout، il est bien، même عنده واحد l'odeur بزاف شابه. كاين هذا le fard à joues liquide عجبني ثانيك بزاف. شوفوا ديروا، انا شفتو هذا concealer ولا واش كتقولوا له، l'essentiel انا درت toujours fond de teint مع داك ال fard à joues خرج لي روعه. وجاب هاد la marque تاع soin pour les cheveux بزاف، شنو نقول لكم، كاين هذاك le sérum وكاين la crème. يا جدكم بزاف شباب، يا جدكم. شوفوا انا les produits coréens نحبهم، وليت من اكبر عشاقات les produits coréens parce que j'ai vu que les Coréennes عندهم le teint parfait، سبحان الله. وعجبتني بزاف la cosmétique ديالهم، وعجبتني tout ce qui est produit coréen عجبني تاني، j'adore j'adore j'adore. هذا اللي عندها les taches، اللي عندها الوجه ناشف يدير لها القشرة، اللي عندها الحب، اي problème اللي يكون في البشرة تاعك في وجهك يرد لك le teint parfait، le teint يرد لك وجهكم صافي، mais بصح بالمداومة، ماشي مرة ولا زوج وتقولوا ما دار لي والو. اي حاجة المداومة، soit pour le visage، pour le corps، كل حاجة لازم لكم مداومة. وجاب هذا تاع anti-taches، هذا مازال ما سيتوش بكل صراحة، مازال ما سيتوش، بصح يهضروا عليه بزاف في تيك توك، في الانستغرام، بزاف يحكوا عليه. Bon راني دخلت للدار وحنوريكم ma sœur واش شرات. شرات هذا تاع. نيال، شوفوا نيال عندهم des produits ولا اروع. إيه والله العظيم غير شوفوا، ما تستحقروش بمنتوج الجزائر، ما تستحقروش بمنتوج بلادكم، parce que بتجربتي وراني نجرب، والله غير ils sont magnifiques. بكل صراحه، كاين هذاك le gel nettoyant وهذاك le sérum هذاك القصير وهذا le gel nettoyant. والله العظيم عندهم واحد l'odeur، en plus de ça يخلي لكم la peau ديالكم بزاف رطبه. و le sérum تاني il est trop bien. وشريت le shampoing ولا après-shampoing هذاك تاع kératine و huile d'argan، voilà. Alors شوفوا البنات، والله غير جابوا les produits بزاف شابين. اللي في الولاية تاعي 42 tout ça، غير روحوا عند رشيد Cosmétique. شوفوا ملي تلحقوا تقول لهم وين جاي رشيد Cosmétique يجيبوك. Alors les filles، prenez soin de vous، تهلاو في روحكم، تهلاو في les gens العزاز عليكم، وتهلاو في صحتكم، ونتلاقاو ان شاء الله pour un nouveau vidéo. و voilà، Uriage بزاف ملاح، d'accord؟ هيا au revoir.